إذا محتارين شو بدكن تعملوا غدا اليوم شوفوا هالوصفة وجربوها. أول شي عندي حبة بصل كبيرة مقطعة جوانح، قليتها شوي، رجعت ضفت فوقها حصين توم مهروسين، قليتهم شوي وضفت فوقهم 4 حبات جزر مقطعين بشكل بالطول مثل ما مبين بالفيديو. قليتهم شوي، رجعت ضفت فوقهم ملح أكيد حسب الرغبة، ملعقة كبيرة بهار برياني ونص ملعقة كبيرة بهار كبسة. فيكن تضيفوا أي نوع بهار انتو بتحبوه فيكن تحطوه. قلبتهم مع بعض، بعدين زدت فوقهم صدر دجاج سلقته قبل ما بلش بالتقلاية. فيكن تستعملوا أي جزء دجاج بتحبوه، أو فيكن تستعملوا دجاج بعظمه حتى، بس أنا عملت هيدي الطريقة. ضفت فوقهم من بعد ما قليت الدجاج كتير منيح لأخد كل الطعمة، ضفت فوقهم رز بس ما خلطتهم مع بعض، حطيت فوقهم مرق دجاج وأكيد ملح، وتركتهم على النار ليستووا